والقلم وما يسطرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن وابيضت عيناه من الحزن فهو يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز
وأتوني به
صدق الله العظيم.